مسقط راسك ميسان علي الشرقي. نعم. شو تحب انت عندك قصيدة انا ابن العمارة ما طفت ناره، ابن والنعم والسلف والديوان. ايه. وانا ابن المضيف الما طفت ناره، والنعم. وانا ابن العقال الما ركس ونهان دنيا عقال ابوي تلوذ باكثار. والنعم منك ومن ابوك. انا ولايتي تسوى لها ولايات مدفون بحضنها امام بشارة. وانا اسمر صدق بس قلبه طيب ذات. صح. طيب من قلب راضعت العمارة. الله الله، حتى لحيتك ازمره. العمارة. العمارة هاي مدينتنا وكل مدن العراقية.